أهلا ومرحبا بك مشاهدنا الكريم، وحلقة جديدة من آخر إنذار. زمان قوي، مش قوي يعني، من حوالي 5000 سنة ربنا نزل على العالم كله طوفان. تصدق كل الناس في العالم كله يوميها غرقوا وماتوا ما عدا 8 بس: نوح ومراته وولاده 3 وزوجاتهم. 8 أشخاص نجم لأنهم دخلوا الفلك وكل العالم هلك. هل ربنا هيعمل حكاية الطوفان دي تاني؟ هل في يوم من الأيام ناس كتيرة هتهلك تاني؟ ده اللي هنشوفه في حلقة النهاردة في آخر إنذار. أهلا بيك يا دكتور عادل. اهلا بيك. فرحانين جدا إن تكون معانا. ربنا يباركك يا اخي باسم. وبنستفيد جدا من حضرتك، وأنا كمان يعني ربنا شرفني إن أنا أخدم معاك. وانا بتشرف معاك وبستفيد منك كمان. أشكرك. صحيح الرب بيدي لك لمسات حلوه. أنا أشكر اتضاعك. الطوفان وأيام نوح وأيام ابن الإنسان، أو الأيام اللي هيجي فيها الرب يسوع، هل هناك وجه شبه ما بين أيام نوح والأيام الأخيرة اللي هيجي فيها الرب يسوع وتبتدي نهاية العالم؟ انت تقصد تساؤلات الناس اللي بيقولوا هل معنى انه فعلا زي ما حصل ايام نوح يحصل الايام دي؟ هل معنى كده انه ده انتوا عاملين اخر انذار عشان الحكايه قربت؟ تقصد حاجه زي كده يعني؟ أقصد كده فعلا. ماشي. هو الفكره ببساطه، هل اليومين اللي احنا فيهم دول يشبهوا ايام نوح ولا لا؟ عايزين نعرف. طبعا هو هنا الرب يسوع في لقا 17 أيوة. قال كده، قال لك وكما كان في أيام نوح كذلك يكون أيضا في أيام ابن الإنسان. كانوا يأكلون ويشربون ويزوجون ويتزوجون. أيوة. إلى اليوم الذي فيه دخل نوح الفلك وجاء الطوفان وأهلك الجميع. طبعا ديت قصادها تكوين 6 اللي هي فيها موضوع الطوفان. قبل تكوين 6 يعني قال الرب يسوع إنه كما كان في أيام نوح كذلك يكون أيضا في أيام ابن الإنسان. تمام. يعني لو حضرتك شفت لنا وشرحت لنا إنه الناس أيام نوح وأيام الطوفان مشابهين للناس في هذه الأيام، نقدر نقول ونستنتج إن الرب يسوع قرب يجي، وإنه بداية النهاية قربت تيجي. صح كده؟ طب تمام. طبعا أول حاجة عايز أقولها هنا بيستخدم الرب يسوع تعبير ابن الإنسان، ده مرتبط بالدينونة. يعني كأنه بيقول إيه هنا؟ مش يسوع المحب اللي مات على الصليب، ابن الإنسان يعني الإله الذي تجسد وأصبح إنسانا في صورة البشر المرفوض. النهاردة بقول لك الله، لكن هل الله في يسوع تؤمنوا بيه؟ قال لك لا. قال لك ما هو ده ابن الإنسان الذي أخذ صورة البشر، الذي جاء في جسد البشرية، هو ده اللي هيدين. الرب يسوع هو اللي هيدين عشان كده كإنسان. عشان كده بيقول لك هو هيدين كإنسان مرفوض. واضحة دي؟ واضحة. طيب كانوا يأكلون ويشربون. البعض بيقول لك يعني بياكلوا زيادة لا، هي مقصود ببساطة اللامبالاة. اللامبالاة يعني أو عايشين حياتهم طبيعي مثلا، يعني بياكل وبيشرب ويزوجون ويتزوجون. يعني لما كان نوح بيقول لهم الطوفان جاي، يقولوا طب ما احنا عايزين نتجوز وعايزين نجوز العيال كمان اللي هيجوا. قال لا يا جماعة، الطوفان ممكن يجي في أي وقت. قالوا طب احنا مين قال الكلام ده؟ ممكن يجي بعد 1000 سنة 2000 سنة. فعادي بيتجوز، وبعدين عياله هيكبروا وبيجوزهم كما لو كان ايه، واخد بالك؟ لا يبالي نهائي. والجواز مش غلط. طب مش غلط، ما لسه هسأل حضرتك يعني. طب ما نوح نفسه كان متجوز. ايوه. ولاده 3 سام وحام ويافس ما كانوا متجوزين. هو عشان يبقوا 8 داخل الفلك: نوح ومراته، سام ومراته، حام ومراته، يافس ومراته. فايه المشكلة انهم يزوجون ويتزوجون؟ يعني ايه المشكلة؟ دي في حد ذاتها مش مشكلة، إلا في حالة زي ما تقول إيه، الاستقرار بيرسم على قدام كما لو كان تحذير ربنا
التحذير الاخير والانذار الاخير لا يبالون به. يعني النهارده لو انا بعرف ان الرب جاي بكره، مش هبتدي مثلا ارسم ل20 سنه قدام، لازم اعمل حساب. يعني قصد حضرتك يعني ترتيب الاولويات. ترتيب الاولويات. يعني مفيش مانع ان انا اعيش حياتي، اشتغل، اكل واشرب واتجوز. مش حضرتك متجوز برضه؟ طبعا. طب وولادك متجوزين؟ يعني هل افهم حضرتك انه الموضوع انه الاكل والشرب والشغل والجواز ما يلهنيش عن التوبه والرجوع لربنا؟ تمام. وعلى فكره ده قصد الرب يسوع هنا، قصده يعني اللامبالاه، الروتين العادي الممل للحياه. على فكره خطيتهم ايام نوح ما كانتش مجرد الجواز، كانت الاغتصاب. فين يعني الكلام ده؟ قلت لي في تكوين 6. تكوين 6. طب معلش يعني نشوف تكوين 6 مرة. ماشي. يقول لك وحدث لما ابتدأ الناس يكثرون على الأرض وولد لهم بنات. أيوة. أن أبناء الله رأوا بنات الناس أنهن حسنات فاتخذوا لأنفسهم نساء من كل ما اختاروا. يبقى أول الخطية هنا أنه المؤمنين اختلطوا بغير المؤمنين. أولاد ربنا ابتدوا ياخدوا، عجبهم نساء العالم، عجبهم شكلهم. أبناء الله اللي هم المؤمنين. تمام. اللي هم مين يعني في هذه الأيام؟ جايين النهارده يعني ولا قصدك أيام نوح؟ لا، أيام نوح. أيام نوح كان في نسل مقدس جاي كده من شيث وفي كان نسل من نسل قايين. قايين الشرير اللي قتل أخوه. فدايما معروف إن في فرق بين الاثنين، لازم في حاجز. فالحكاية خلطت في بعضها. أبناء الله ناس المؤمنين ارتبطوا ببنات الناس، رأوا أنهن حسنات. هي دي مش رأوا أنهم ممكن يجوا لربنا ويأمنوا، لا، قال لك دي هي عجباني أخدها. طبعا هنا تقدر تخيل الخلطة، النير المتخالف ده هيطلع نسل مش مقدس، وهتبقى البيت كله خراب ودمار. طب ما بيني ما بينك يا دكتور عادل، يعني بس خلينا صراحة، يعني بنات الناس يعني في هذه الأيام يعني بنات العالم زي ما بتقول مش مؤمنين فعلا بيبقوا يعني اتراكتيف، يعني بيشدوا النظر. الواحدة بتلاقي لابسة لبس خليع، حاطة ميك اب صارخ، عاملة شعرها مش عارف ايه، لكن يعني واحدة بنت كده تلاقيها مثلا متدينة، تلاقيها مش مهتمة بمظهرها وكده. ففعلا الشاب النهاردة بيلفت نظره البنت العالمية بتاعت الميك اب، بتاعت اللبس الخليع، بتشد نظره عن البنت اللي في الكنيسة المؤمنة بتاعت ربنا. بصراحة كده يعني. حاضر. شوف، البنت بتاعت ربنا اللي في الكنيسة لازم تهتم بمظهر، بس في حدود الثياب الحشمة يعني. بالعكس، عايز رأي في جمال الروح، جمال الروح الوديع الهادئ. البنت بتاعت العالم بتبقى في جاذبية، لو جاز أقول لك بتبقى جاذبية جنسية شهوانية. وعلى فكرة الارتباطات اللي بالسبب ده بس مش ممكن تتم، مش ممكن قصدي تستمر حتى لو تمت. واحنا طب حلو، حضرتك قلت لي يعني معلش الحتة دي عشان قبل ما ننساها. يعني مهم جدا ان المؤمنة يعني ما تفهمش ان التدين اني ما اهتمش بشكلي، ما اهتمش بشعري، ما اهتمش بلبسي، ما انا عاد مؤمنة وكده يعني. لا، برضو بتنصحها انها يعني تظهر بمظهر لائق، بس مش خليع. لا تكن زينتكن الزينة الخارجية. ده الكلام ده رسول بطرس بيقول في رسالته الأولى أصحاح 3. مش معناها لا تكن وحط نقطة، لا تكن زينتكن يعني ما يكونش كل الاهتمام بالمظهر الخارجي. خلي الروح الوديع الهادئ يبقى زينة تاني. ده البعض بياخدوها تطرف يعني. لا أنا رأيي لا طبعا إطلاقا. لكن هنا هقول لك حاجة. زمان واحنا لسه شباب بعيد عن ربنا كانوا يقولوا البعض كده، يقول لك البت اللي متزوقه قوي واللي خليعه دي امشي معاها بس ما تتجوزهاش. ليه؟ لانها ما تطمنش. فالنهارده انا بقول حاجه، ربنا بيكرم بناته، بيكرم بناته، وبعدين جوازات مستقره، وبعدين هي مؤمنه يرتب لها واحد مؤمن. وواحد مؤمن ما يقعدش يدور على المظهر الخارجي الخداع، لكن الحسن غش والجمال باطل. طب ايه رأي حضرتك اني انا من واقع تجوالي في الخدمة شفت ناس كتيرة رجالة متجوزين يعني ملكات جمال، والجوازة مستمرة بس مش سعداء، بل اقدر اقول لك تعساء. ايه السبب؟ تمام، نفس الفكرة. بيسميها الكتاب لا تكونوا تحت نير مع غير المؤمنين. عارف نير يعني
حمل تقيل 2 شايلينه. هي عايزة تسهر في هنا أو هنا وعايزة تشوف الفيلم الخليع ده، هو عايز يصلي، هيتخانقوا مع بعض. او العكس، يعني ممكن أو العكس برضه ممكن. ماشي، ما أنا قصدي لأ، عارف اللي بيحصل إيه؟ كل واحد بياخد سكة، يبقى ما بقاش بقى ارتباط وجسد واحد، بقى كل واحد في حاله. طيب. طب دي اول حاجه كانت ايام نوح، أيام نوح، و... تمام. وانت حضرتك شايفها انها موجوده الايام دي. مهم. طب ايه الحاجة تاني حاجه؟ التانية في عدد 4، كان في الأرض طغاة في تلك الأيام. طغاة يعني إيه؟ يعني ناس بيظلموا، زي ما احنا بنشوف في الأيام دي الثورات اللي حصلت في الشرق الأوسط. ليه؟ اه قال لك في ناس بتموت الآخرين عشان هي تبقى مليونيرات مليارديرات. بيقول لك الطاغيه فلان. طيب، فعلا كتبت وفي اول. الحكم اه الطغاة اللي سقطوا الحكام دول اه طغاة. اه اللي أنا وبس، طب ما تشوف أنا وغيري، لأ. طب ماشي، يبقى مم. ارتباط غير مقدس. اه نمرة 2، الناس كانوا في ايام نوح طغاة. ايه تمام. تاني؟ ايه تاني؟ بعد كده بقى يقول لك في بقى حاجة اسمها هؤلاء هم الجبابرة. ما هو الارتباط بين المؤمنين وغير المؤمنين، طلعوا اولاد ما لهمش علاقة بربنا. بالعكس، هنا يقول لك ايه؟ هؤلاء هم الجبابرة الذين منذ الدهر ذووا اسم. برضو تخش فيها بقى العنف لانه ده طالع سمع عن ربنا لكن رفضوا، فبيبقوا اكثر قسوة من غير المؤمن. جبار. جبار بأس. اه طيب، الحاجة بقى طب في واحد، الاخطر. سوري، في واحد في حكايه جبار دي قال لك امتى نقول على واحد جبار؟ لما تلاقيه يسد في كل حكايه. فالناس اللي نتجوا نتيجه هذا التزاوج من ابناء الله وبنات الناس، طلعوا يفهموا في امور ربنا ويفهموا في امور الخطيه. فجبار. يعني تقول له صلي يصلي، تقول له غني يغني. هل ينفع الكلام ده ولا؟ ينفع اول انه اللي قال اه التعبير ده واحد قريب واخد بنتي، اللي هو الدكتور زكريا ستور. طيب خلاص يا عم. فطبعا لازم ينفع. خلاص حلوه، لا اوكي. جميله قوي يعني. طيب. طب ايه تاني؟ هنا بقى شوف اللي جاي مهم قوي قوي. اه ورأى الرب في عدد 5. لا قبل دي، ذو اسم. يعني ايه ذو اسم؟ يعني ليهم اسم ايه يعني ذو مين؟ اسم يعني عارف بيدور على العظمه. زي ما بنشوفنا في الايام اللي فاتت، ممكن واحد يبقى واخد منصب في الحكومه ومنصب مش عارف في مجلس الشعب طب وايه ومنصب في الشورى. وايه غلط في كده؟ لا، اللي عايز يبقى هو مشهور طب هقول جدا. لك حاجه، سوري، يعني انا كنت دكتور مشهور قبل ما ابقى خادم. انت اللي طب دورت على امتى حضرتك الشهرة. خادم مشهور؟ احنا دورنا على الشهرة ولا الرب اللي ادانا نعمة؟ ما خدناهاش على حساب الاخرين، ما دوسناش على الاخرين عشان ما غيرناش قوانين عشان نعلو. اه هنا ذو اسم يعني عايز كل حتة تتكلم عنه، وعايز يبقى مش عارف في البرامج يعني وفي متكبر. الصحافة. ذو اسم يعني بيحاول يشهر آه اسمه ويبقى متكبر. شهوة العيون، تعظم المعيشة. اه عايز يعني انا اعرف اسمع عن الناس انه عارف يعني لو ما كانش تحط له شويه القاب وتعظمه، ما اله. طب ماشي، بقوا بس الهه. يعني شوف الوقت بياخدنا بسرعة. هسمع منك تاني عن اه الناس أيام نوح والناس في هذه الأيام بعد الفاصل. عزيزي المشاهد، الناس أيام نوح والناس اليومين دول، هل فيك شبه؟ فاصل قصير وهنعود نتكلم عن الناس أيام نوح، ومعانا خادم الرب الدكتور عادل نصحي. خليك معانا بعد الفاصل القصير.
أهلا بك مرة أخرى مشاهدنا الكريم مع آخر إنذار. وكنا بنتكلم قبل الفاصل عن الناس أيام نوح، أيام الطوفان، والناس في هذه الأيام. يا دكتور عادل أهلا بك مرة تاني. اهلا بك. قلت لنا حضرتك إنه في وجه شبه كبير جدا بين الناس أيام نوح، الناس اللي ربنا أهلكهم بالطوفان، والناس في هذه الأيام الأخيرة. تمام. قلت لنا انه كان في ارتباط غير مقدس، بنو الله رأوا انه مش بنات الله، رأوا انه بنات الناس حسنوات، فاتخذوا لانفسهم نساء من كل ما اختاروا. قلت لنا ان الناس كانوا طغاة، يعني ظلمة بيظلموا الناس. قلت لنا انهم جبابرة، يعني عنف. قلت لنا كمان انهم ذو اسم، يعني كل واحد عايز يثبت هو مين، وعايز يثبت نفسه ويدوس حتى على غيره علشان اسمه يعلى. هل في حاجات تانية أو وجه شبه ما بين الناس أيام نوح والناس في هذه الأيام؟ في شبه مهم جدا جدا يا اخي باسم، اللي هو عدد 5. ورأى الرب أن شر الإنسان قد كثر في الأرض، واللي جاي وأن كل تصور أفكار قلبه إنما هو شرير كل يوم. لاحظ، تصور أفكار قلبه. يعني زي ما النهاردة عارف الساتلايت، القنوات الإباحية والأفلام، حتى مش إباحية. النهاردة أنا ساعات بشوف أقمار صناعية يمكن فيها 20 30 40 قناة بس أفلام طول اليوم، أو رقص أو غنى، فيديو كليب ومش عارف إيه. كمان الإنترنت، القنوات مش القنوات، السايتس اللي هي مش مظبوطة. النهاردة مش لازم بقى يروح يمارس الخطية أو يزني، عايش في الزنا بفكره. كل تصور أفكار قلبه إنما هو شرير. لاحظ كلمة كل مرتين، كل أفكار قلبه كل يوم. مش شرط يزني، لكن عايش في زنا روحي. طب هو حضرتك، ما هو الشاب أو الراجل أو البنت أو الشابة لما يشوفوا مناظر مثيرة، مناظر جنسية، مناظر خطية، وبعدين يجي يغمض عينه على السرير في الليل، ما إيه غير هيكون تصور أفكار قلبه إنما هو شرير كل يوم. كل اللي شافه في الميديا من أفلام نجسة وصور نجسة هتكون على هيئة تصورات وتخيلات لما يجي ينام. طيب، ما هو ده بيأكد انه الواحد لازم يسمع كلام المسيح. يقول لك كده انه العين خطيرة جدا. يعني الرب يسوع في الموعظة على الجبل قال لك كده، قال لك سراج الجسد هو العين. فإن كانت عينك بسيطة، جسد يعني طاهرة، جسدك كله يكون نيرا. كانت عينك شريرة، فجسدك كله، يعني العين يكون مظلما، يعني بتعكس على طول شهوات. فالنهارده احنا بنقول ايه؟ نقفل الباب من اولها. على فكره احنا ما عندناش حته النظره الاولى لك والنظره الثانيه عليك. تصور انت، كتير يقول لي ايه؟ النظره الاولى لك والنظره الثانيه عليك. حاضر، خلي النظره الاولى دي تاخد لها نص ساعه. لا يعني يمكن قصدي يقول واحد مثلا ماشي في الشارع لفت نظره بسرعة كده واحدة، يعني لبسها مش كويس، واحدة مثيرة، فبيحول نظره. هو شافها بس بسرعة، يعني ما حول قلبه إلى أفكار مقدسة ولم يشتهي هذه المرأة. يعني هل تعتقد أنه كده الواحد عمل خطية؟ لا، شوف، اللي عايز أرد حاجتين. اللي بيقولوا النظرة الأولى لك يعني خد راحتك فيها. لا دي طب، لكن حتة كل من ينظر إلى امرأة ليشتهيها. يعني النهاردة طب ما احنا بنقابل أخوات وسيدات وشابات. المهم هنا الجوه، هل القلب ابتدى يتحرك بشهوة؟ هل العين ابتدت تخش في منطقة مش مظبوطة؟ في الحالة دي لازم الواحد أما الشهوات الشباب فاهرب منها. طيب. يعني حتى المؤمن، حتى الخادم، حتى القديس لازم يتعلم ازاي يهرب من النظرة الشهوانية، لأنها بتأثر على الجسد. ده كلام رائع جدا. طيب هل تعتقد ان نوح عمل زي حالتنا كده ودعا الناس انهم يدخلوا الفلك؟ نوح الحقيقة ما عملش زي حالتنا. عايز رأيي؟ أنا شخصيا لو مطرح نوح مش هعمل كده. نوح قعد حوالي 100 سنة أو 120 سنة يكرز. تصور أنت، وأنت برضو أنت مبشر، لو فضلت تروح مثلا 10 بلاد ولا 20 بلد
وكل مره يقول لك إيه، سيبك من الكلام اللي انت بتقوله، ويتريقوا عليك او يستهزئوا بيك. هفشل. طيب بعد يعني متاكد مش هتكمل 20 بلد، اه. هترجع الشغل تاني. خلينا دي طيب حاجه فعلا تعقد يعني. اهو هنا بقى شوف نوح فضل 120 سنه بيعمل حاجتين: بيشتغل باخلاص في الفلك، يعني بيبني حاجه لخلاص نفسه. ليه؟ تقول له ايه ده؟ بيقول لك انا خايف. خايف ليه؟ قال لك خايف لان في طوفان. انا مصدق كلام ربنا، خوف مقدس. خوف. لكن طب الناس دي مش مصدقه. قال لي انا ماليش دعوه، انا لازم ايه اشوف خلاص نفسي واسمع كلام ربنا، حتى لو كان اللي حواليا كلهم قوم مستهزئين سالكين بحسب شهوات انفسهم. طب خلينا كده نتخيل مع بعض، يعني الناس ايام نوح ما كانوش مصدقين ان فعلا في طوفان هيجي، ولا كانوا مأجلين، ولا كانوا ايه يعني موقفهم وليه تصرفاتهم يعني؟ حاجتين: نمرة واحد انهم كانوا مستهزئين، يعني كلام ربنا، ما بقول لهم ربنا قال كذا. يا راجل انت لسه بتصدق الكلام القديم ده بتاع ربنا؟ كتاب بقى له كذا الف. ده في ناس يقول لك ده النهارده في ناس جوه المسيحيه يقول لك مش كل حاجه اتكتبت صح، ما تاخدهاش كده قفش كده، لا طول بالك. طيب هم كانوا ما بيصدقوش كلام ربنا. نمرة اتنين، قالوا له حاجه بسيطه منطقيه، قالوا له من ايام ابونا ادم لحد النهارده الحته الارض اللي انت فيها دي حصل فيها مطر جامد ولا طوفان؟ قال لهم لا. قالوا طب ما من حين رقد الاباء. ده يعني انت بتتخيل كده يعني ان هم عشان كده ده الكتاب لو قال. تخيلوا عكس كده؟ لا الكتاب قال لك قالوا لانه انه من قالوا له انه حين من ايام رقد ادم، يعني الناس ايام نوح قالوا له من ايام ادم لغايه دلوقتي ما في، اصل انت خيالك خصب يعني. قالوا له ان في الحته دي ما نزلش مطر، ولا انت ده يعني؟ لا يعني بقول لك ايه، من حين رقد الاباء، دي في بطرس الثانيه 3. كل شيء باق كما هو منذ بدء الخليقه. يعني انت بتجيبها من صفات الناس في هذه الايام، بتقول ان اكيد الناس في ايام نوح تمام. ما صدقوش، وكان منطقهم انه مش معقوله مطر يجي ولا حاجه تيجي تغرق العالم كله. طيب تصور بقى، ادي الراجل شغال بيجيب خشب، انا ما عندوش مكنه او مكن منشار بالكهرباء وفاره لا ده بيشتغلوا بايديهم هو وعياله، ويمكن جابوا عمال بيشتغلوا. كل ده هو شغال، خد 120 سنه بيبني فلك طوله حوالي 150 متر او حاجه زي كده، وبعدين الناس دي واقفه بتتريق عليه وبتهزر. طب حضرتك طالما خيالك خصب بقى، قول لي بقى، يعني اكيد فعلا كان في ناس نجارين، كان ناس حدادين اللي بنوا الفلك مع نوح يعني. تمام. ولا حتى لو مش مذكوره لكن اكيد استعان بناس. طب واحد يبني الفلك، نجار او حداد او اي حاجه، هو نفسه ده اللي بيشتغل في الفلك وعمل الفلك ما دخلش؟ ما هو دي الصوره للي بيحصل النهارده، دي حقيقه. ياما ناس بيبنوا الفلك لكن ما بيخشوش جوه، يعني ياما ناس مسيحيين بالاسم، ياما ناس ليهم انشطه دينيه. الله يعني ناس خدام في الكنيسه وكانوا بيبنوا في الكنيسه وبعدين مش تبع الكنيسه. ده مظبوط. طبعا احنا مش بنقول ان كل الخدام، لكن في ناس كتير بيعتبروا المسيحيه ديت حاجه يعني زي اي تجاره، زي اي بيزنس، ما كانوا في الهيكل بيبيعوا ويشتروا. لا فمش كل الناس اللي جوه المسيحيه مخلصين للمسيح. طب ايه راي حضرتك لو واحد اتبرع لبنى كنيسه، يعني مثلا ما هو زي اللي بنى الفلك، واحد جاب خشب لنوح، خد يا نوح للفلك بتاعك شويه الخشب دول، ما اعتقدش واحد هيديه الخشب ببلاش، لان هو اساسا هم عندهم فكره ان الراجل ده مش طبيعي. لكن في ناس الايام دي بيدوا للكنيسه، قول كده هنبني كنيسه. حاضر. اذا كان بدافع مخلص للرب، حتى لو ما كانش مؤمن، انا رايي كده. عارف كرنيليوس في العهد الجديد سفر الاعمال اصحاح 10 كان يصنع حسنات كثيره للشعب. وبعدين قام جاله الملاك قال له ايه؟ قال له اذهب ارسل استدعي سمعان الملقب بطرس يكلمك كلاما به تخلص. طب والحاجات اللي انا عملتها؟ قال له دي اتسجلت فوق، صعدت تذكارا صدقاتك وحسناتك. يعني عايز اقول في بعض الناس مخلصين جدا جدا، عايز يعمل حاجه فالرب يقول له طب تعال. لو مخلص وبيدور على خلاص نفسه، ربنا يبعت له يعني تمام. عشان يرشده. لكن لو بيعملها كنوع من بيدين ربنا، انا بنيت لك كنيسه وانا اشتركت، يقول له لا مش بيدين ربنا، لكن بيحس انه كفر عن ذنوبه وسيئاته وبنى في الكنيسه
يعني بنى بيت ربنا، بنى الكنيسة. دي مشكلة كبيرة أخ باسم، لأن إحنا مسيحيتنا ما فيهاش إن الحاجات الكويسة تكفر على الحاجات السيئة. طيب. ما فيهاش إن الحسنات تضيع السيئات. يعني إذا ممكن ناس يكونوا بيبنوا في الكنيسة زي الناس اللي بنوا الفلك وهلكوا. تمام. يعني ده آخر إنذار برضه، مش كده برضه؟ تمام. ما ده آخر إنذار. طيب يعني أنا بتخيل إنه، مش بتخيل، الكتاب قال إنه في حيوانات من الحيوانات النجسة ومن الحيوانات الطاهرة دخلت إلى نوح. اثنين إلى الفلك، يعني ذكر وأنثى. طب الناس اللي ما صدقوش، ما شافوش مثلا حضرتك الحيوانات المفترسة، الأسد والنمر والحيوانات المفترسة دي والتعبان وهم داخلين للفلك؟ شافوهم ولا ما شافوهمش؟ هقول لك دي قالها الرب لشعبه إسرائيل. يقول لك الثور يعرف قاني طور والحمار معلف صاحبه. قال يا رب انت بتشتمهم؟ قال لا، ده انا بشتم الحمار الثور يعرف قاني والحمار معلف، اما اسرائيل شعبي فلا يفهم. يعني تصور انت النهارده لما بيشتم واحد يقول له يا حمار، ممكن الحمار يزعل. ليه؟ لان الحمار ايام الفلك دخل. طب ايه رأي حضرتك بقى في الحيوان، في الحمار اللي ما دخلش؟ تقصد الانسان؟ لا، الحمار اللي ما دخلش الفلك هو احسن ولا الانسان اللي ما دخلش الفلك؟ الحمار طبعا، لانه ده ما روح، ما نفس هتروح في الهواء. ما تتلاشى الانسان. على فكره بالمناسبه دي هقول لك حاجه على الماشي كده. الحمير اللي دخلت، كان في حمار وزوجته بيقول لها انا زعلان على الحمير اللي ما دخلوش. تقول له قرايبك الحمار؟ قال لها لا، البني ادمين. احنا يا حمير دخلنا وصدقنا ربنا، والانسان اللي في كرامه ولا يفهم يشبه البهائم التي تباد. تقول له خلاص انسى الموضوع ده، خلينا احنا في طب عايزين بقى نعرف الفلك بسرعه كده، بسرعه. الفلك باختصار كده رمز للرب يسوع المسيح، اللي كده يقول لك ايه؟ ان كان احد في المسيح فهو خليقه جديده. رومية 8 رسالة رومية ان يقول كده لا شيء من الدينونة الان على الذين هم في المسيح يسوع. انا عايز النهارده ادخل جواه، اقول له رب بحتمي فيك، انا جواك يا رب. الدينونة تيجي، الدينونة هو شالها على الصليب، والدينونة اللي جايه هو هيحميني منها. امين. ايها المشاهد الكريم، عرفنا ان الرب يسوع هو فلك النجاة الحقيقي. صحيح، ده حتى الفلك كان فيه باب في جنبه، وانا وخادم الرب بيتكلم اتأملت كده في الرب يسوع، لقيت في باب في جنبه لما الجندي طعنوا بالحربة في جنبه. أرجوك أنا بترجاك من خلال برنامج آخر إنذار إنك تيجي ما تستهزئش زي الناس أيام نوح، تجري وتدخل جوه المسيح فلك النجاة. وإلى حلقة جديدة من آخر إنذار، الرب معك.